والأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يذكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلاها كلا إنها تذكرة من شاء ذكرها في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بيد سفر كرام برة قتل الإنسان ما أكفر من أي شيء خلق من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسرى ثم أماته فأكبر ثم إلى شاء أنشره كلا لما يقضي ما أمر فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا سبقنا الماء سدا ثم شققنا الأرض شقا وأنبتنا فيها حبا وعنبا وزيتونا وزيتون ونخلا وفاكهة ونباتا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الساخة يوم يفر المرء من أخيه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عالية غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة إذا الشمس كبرت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سجرت وإذا الإشار أكلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البيار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين عليكم كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون الأبرار لفي نعيم إن الفجار لفي هل سوي بالكفار إن الذين أجرموا كانوا في الخاسرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سجرت وإذا الإشار أكلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البيار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سئلت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين إن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون الأبرار لفي نعيم إن الفجار لفي جنة يسرون يوم الدين وما هم منافق غيب وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا ولا يومئذ لله الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مفتاح الخير والاسرار والبلاغ الشر والظلمات وعلى بارك وسلم या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते मुश्किलें हल कर शह मुश्किल कुशा के वास्ते करबला रशीद करबला के वास्ते ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह
من كل تدفن سبحان الله